فوالا نختاروا هاد الطريق هادي ديروا كونتينيي. فوالا يعني بحال اي سمارت فون كتخدموا فيه كيف ما بغيتو. Bon, autre chose qui est plus important في الهايد كوبي سكو ممكن ننزلو لاباج ونطلعوها كيف ما بغينا بيدينا، يعني بلا ما نمسو ليكرون باغ اكزومبل هكا. عندكم اوسي لو في باش تحركوا ليماج ا غوش يا دغوا باغ اكزومبل باش نكونوا واضحين مزيان. عندنا لي ديتيكتور باردون هو اللي متحكم في هاد لو جيست جيست. Voilà, à gauche et à droite, à gauche et à droite, on peut aller, on peut aller à gauche, encore à gauche, on peut aller à droite et encore à droite, comme vous voyez maintenant. Alors, حيت كاين لي كوبلي كتمشيو في جهه وحده كيف ما كيقولوا، يعني كتمشي à gauche اولا كتمشي à droite، peu importe كيمشي هوايا في الاتجاه اللي باغي، يعني كيمشي اما à gauche اما كيمشي ا دغوا، ما كيتحولش ا غوش ا دغوا كوم الفو. الوغ بالنسبه ل اوتر شوز هنايا كيف ما كتشوفوا كوم هنايا الويفي، يعني لو ميم منيو ديال اي 5 اوريجينال. عندكم اوسي هنا سنسيبل تاكتيل، هادي ما تلقاوهاش في الكوبي العادي. فوالا ما عرفتش تبان لكم مزيان ولا لا. فوالا هادي كتسمى سنسيبل تاكتيل. سي اون اكتيفي نشوفوا شنو غنديروا بها. الوغ حنا دابا اكتيفيناها، دونك اون va essayer ce qui va passer. vous allez voir, vous voyez يعني بلا ما نمسو اي بوطون ممكن نشعلو ليكرون. vous voyez. مي هاد القضيه كما قلت لكم كاينه غير في الهايد كوبي، مي كدير ان بتي بو كديرونجي ان بتي بو بالنسبه لي كيديروه في الجيب، كيبقى يتحرك مع الجيب دونك يتحل. vous voyez. الوغ من الاحسن ديزاكتيفا هاد لوبسيون هادي. فوالا كيف ما كتشوفوا كنديزاكتيفا. الوغ كونكور يعني كاين هنا عاوتاني البوزيسيونمون كيخدم بجي بي اس. انا دابا حاليا ما عنديش لا كونيكسيون باش ندخل للانترنت، مي الانترنت سوبر يعني عندها واحد لا فيتاس مزيانه، تخدم بالاش بلس بيان سور. يعني تشوفوا الاش بلس ما كاينلاش تسناو يعني شنو غيتيقرا على الانترنت، باسكو اش بلس معناتها لا ديرنيير فيتاس ديال الانترنت. الوغ هنا الويفي او نابورت كو ممكن نكليكو عليه ان بتي بو كوم سا، وغادي نمشيو ديريكتومون للموني ديال الويفي باغ اكزومبل. الوغ سكيليا اوسي عندكم هنايا اوسي بانكور عندكم اوسي هنا لا باتري. سي اون كليك او سا هنا pour ultra économie d'énergie pardon. هنايا باش الا بغيتو ديروا ليكونومي دينيرجي من الاحسن تاكتيفيوها. vous voyez يعني من الاحسن تاكتيفا باش هكا تكوني مزيان ليكرون يوسي ما يمشيش لكم لا شارج بزاف. الو كاين هنايا سمارت ستاي سمارت بوز اير جيست، شي كامل الامور اصلا كنخدمو شويه بزاف. دونك لو بلوز امبورطون فهادشي كامل انه تيشارجي ترو دو شوز ومازال تيشارجي اوتر شوز.
مي il reste toujours super AMOLED يعني حتى ما كاين لا بلوكاج لا والو. je peux entrer sur n'importe quoi par exemple ها هو سكايب هنايا. donc on peut tout voir. الله نكون ما نسيتش شي حاجه في هذا الشيء كامل، يعني نتمنى نكون وصلت لكم رساله ديال سيكوا ان هايد كوبي، وصلت لكم الفرق بينه وبين لا كوبي العاديه. وإلا سمحتوا انا نجيب لكم دابا لا كوبي العاديه باش يبان لكم باش نختموا به يبان لكم الفرق. وقبل ما ننتقلوا لا كوبي العاديه عندنا هنايا كما قلت لكم في باش تعبروا لو كور ديالكم. فوالا كنمشيو لهاد لا فريكونس. الوغ اون مي لو دو ايسي في الجهه ديال الفلاش، ماشي في الجهه ديال الفلاش باردون، هاد الجهه اللي فيها جوج عيون. دونك on met le doigt ici. الأحسن يكون la gauche يكون à droite. هنا on fait le démarre. Voilà غادي يعبر ليا facilement الكور ديالي شحال عندي 52. alors je crois que j'ai tout fini pour ce high copy de 5. alors غنوريكم دابا l'autre S5 باش تشوفوا الفرق بينه وبين لا كاميرا. هنا كنحل واحد دابا كنصايب فيه. هذا جيت نكوبي عاديه، هي طبعا ما كنبيعهاش، هذه جوست بوغ ما مشيت سور بس بغيت نلعب به يشوف، خديت ليها كوبي عاديه. فوالا الكوبي العاديه في البيض. حنا غادي نحاولوا نشعلوه دابا. vous voyez كيطلع بسامسونج S5. كنديرو نشوف شي تيست. هنا غادي نمشيو للكاميرا ديريكتومون ونشوفوا الفرق ديال الكاميرا. دونك vous voyez حنا دابا غنصورو. alors qu'est-ce qu'on va faire maintenant؟ حنا غنكبروه. alors comme vous voyez et pas filtré, pas du tout filtré. surtout الا حنا كنكبروها هي مكتفلتراش كاع، اللي عاد ما كت vous voyez يعني هذه مش كوا ما كتعطيناش حتى كومون ديراج ما كامله حتى 5 ميجا بيكسل ولا. ممكن تبان لكم من هنا حتى الا كبرنا ماعرفتش تبان لكم هنا كيبان ليا ضباب، انا كتكون هنا شويه مضبه، سيبوش كتبان لكم نتوما في الكاميرا مضبه هكا ولا لا. المهم انا كيبان ليا الفرق فرق شاسع كيقولوا. faire maintenant comparaison هنايا نيت. باش يبان لكم الفرق ولا لا. مي
كيف ندير ليها مي بون كنصورو هادي شوفو الكاميرا الاخرى. هذيك صورنا طويله. الوغ ما يبان لكم مزيان ولا لا، مي كانت مكيبانش مزيان. الوغ فوالا ديال الاي 5 العاديه ولا ديال الاي 5 الهايت كوبي. حنا غادي اصلا ما كتكبرش مزيان. شوف هنايا عندنا هنايا الى تخي فيلتري، يعني حتى كبرنا حتى هنا ميلي فيلتري. حنا غادي نحاولوا حتى حنا نكبروها هنا باش نشوفوا واش تبان لكم فيلتري ولا لا. وفاي كيبان لكم شويه الضباب فوالا باش يبان لكم الفرق. كنبدا نوصل لكم الفرق ما عرفتش جو سي با مي كون فو فويي. ولا هادي كيف دايره ولا هادي كيف دايره. دونك جو كخوا انا نوصلكم دابا الفرق. الوغ بون انا كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم ديال هذا لو هايت كوبي ديال اي 5. كنتمنى نكون ما طولتش عليكم بزاف. جي اوتر برودوي اللي ان شاء الله غندير لهم حتى هما دي فيديو وان شاء الله يعجبكم حتى همايا. واللي عنده شي كوبي عاديه يحاول يدير الفرق بهذا الشيء دابا اللي انا وريته باش يعرف ان فعلا كاين فرق بين كوبي عاديه وبين كوبي هايت كوبي. باغ اكزومبل باش ما ننساش فوالا هنا عندك هذه ما كتنزلش ما كتطلعش، وعندك باغ اكزومبل هذه عندك جهه وحده كتمشي ليها. يعني واخا مثلا نوريكم عندكم هنايا كنمشيو اغوش كيمشي معنا ماشي تي فو ادغوا يا كيمشي هو توجور اغوش. فوي سا يعني نمشي هكا وكيمشي هكا. نعاود ندير انا جهه اخرى كيمشي في الجهه. هذا الفرق مهم. كما قلت لكم هذه ما كتنزلش، هاد لاباج الفوقانيه ما كتنزلش من غير الا نزلتيها بيديك. فوي وهي ما فيهاش داك كومون ديريج البوين سونسيبل اللي وليتكم قبيله هنايا ما كايناش. كونكور فوالا بار سا الفيلماري كلهم بحال ما كاينش شي حوايج ما كيخدموش. كيقول لكم هنا ما كيخدموش. الوغ كون فوي ماشي كيخدم ديما كوم الفو. هذا سوبر اموليد حتى هو مي حيت باقي ما انستالي فيه والو لي فيد. وضروري كارت ميموار، ما كاش كارت ميموار ما غاديش انستالي فيه حتى حاجه. الوغ فوالا كوم جي دي سي تو بور اجوردي. ان شاء الله غادي نجيب لكم دوطخ برودوي. دابا حاليا كاين في السوق كاين النوت 4 كاين النوت 5 كاين اوسي لو ايفون 6 اي ايفون 6 بلس اي تو سا. مي بالنسبه لي انا بكل صراحه ما عجبونيش بزاف. سي بور سا ما خديتهمش ما طلبتش فيها لا كونجيتي. هاد لو اس 5 لو سول اس 5 اللي كاين في المارشي وكاين عندي انا وعند ناس قلال بزاف في المارشي. يعني بمعرفه بالنسبه بحال دابا هادو كتعطيوها بالجروب ما كاينش بالديتاي. مي انا كنشوف بالجروب كنفرقهم بالديتاي. واللي بغى لو غروسي مرحبا ما كاين حتى مشكل. اي واحد غنتعامل معاه على حسب البلاصه فين كاين. سواء كان في كازا سواء كان برا كازا. فممكن غير يتصل بيا في النمره غادي يلقاه لتحت ديال الفيديو ويكون خير ان شاء الله. وغادي نلقاو شي طريقه اللي تناسبنا حنا بجوج باش توصلوا السلعه.
ابارسا كيف ما قلت لكم السلعه الاخرى كاين المزايا كتصل بيه يقول لي عندك نوت 4 نوت 3 وهادشي باقي ما عندكش كاين في السوق ما عندكش نتيا. مي كيف ما قلت لكم لا كاليتي ما عجبتنيش. الحاجه اللي ما عجبتنيش انا يعني كنقلبها بحال غادي انا غنشريها انا اللي غنتعامل بها وانا اللي غنستعملها. الا ما عجبتنيش كنرد على مولاي نقول له سيدي انا ما بغيتش لكم شي ما تجيبش لي انا هاد لا كاليتي جيب شي كاليتي محسن باش يبقى ديما الكليان ديالي الكليان ديالي يكون هو كلشي. الا كان راضي عليا راه هو كلشي. المهم هاد الفيديو نتمنى يعجبكم بزاف وكنتمنى نشوف دي كومونتير ديالكم لتحت بوان بور ديرو جيم ولا جيم با. كل واحد فاش كيرتاح اذا ما كيرتاحش كاع في الكوبي كاين كيخدموا بالدوريجين. الوغ كنهضر مع الناس اللي باغيين الكوبي يحاولوا يعطوني دي كومونتير يحاولوا يعطيو استفسارات. الا كان شي سؤال فانا تحت الخدمه ما كاين حتى مشكل نجاوبكم على اي اسئله ديالكم. الوغ بور بلوس دانفو الا كان كاع شي واحد باغي شي انفورماسيون يتصل بيا اون ديريكت على راسو العين ماشي من النوع اللي ما كنجاوبش على التليفون جاوب لي في اي وقت ونعطيكم استفسارات على اي حاجه بغيتوها بلا ما تخلصوني بلا حتى حاجه سي غراتوي. المهم غير الانسان بغى الانسان راني تاع الكوبي نبغي انا يتفرع ويكبر في ويفوت واحد لا ديستانس اللي حيت كنشوفوا مازال الناس اللي كيعرفوا مازال شويه قلال والناس اللي كيعرفوا اللي كايتي في هادشي حتى هما قلال. دونك كنتمنى هادشي توسع والدائره توسع باش هادشي يعم الجميع ويعرفوا بها الناس وحتى اللي باغي يشري الدوريجين ومثلا بغا يتبع لي الكوبي يعرف الفرق بين الدوريجين والكوبي وما دارش به. وكنتمنى لكم امسيه سعيده وان شاء الله نتشوفوا في الفيديو الثاني ان شاء الله. الى اللقاء.